السلام عليكم. فضلا وليس أمرا، المرجو الاشتراك في القناة ودعمنا لنواصل إن شاء الله. السلام عليكم. إذن dans l'exercice 3 غادي نشوفو لا كوريكسيون ديال دابا. l'exercice la question الأولى هي résolution dans C هاد l'équation z au carré moins 2z plus 2 égale 0. أول حاجة كنحسبو لو ديسكريمينون، كنحسبوه كنلقاو شحال كيساوي موان 4. في هاد الحالة موان 4 اي ستريكتومون نيجاتيف. Puisque delta est strictement négatif, alors l'équation possède deux solutions. Z1, Z2. Z1 العلاقة باش كنحطوها هي سهلة، كنعوضو كنلقاو 1 موان اي بالنسبة Z2 اللي هو البار ديال Z1 تلقاو 1 بلس اي. دونك l'ensemble des solutions c'est 1 moins i et 1 plus i. AB يعني la distance AB. alors كي كنحسبوها هي موديول ديال زد بي موان زد ا كيساوي 1 بلس اي. كنحسبو فوالا كيفاش كنكالكوليو لو موديول. كناخدو لا بارتي ريال اون نصرفو عليها لو كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري، يعني سون اي هادي يعني هذاك يعني داك لو ريال اللي مضروب في داك في اي. واضح؟ كنرفعو ليه لو كاري ديالو يعني هي واحد في اي. كنحسبو غادي نلقاو 4 زائد 2 جذر 2 داخل غاسين. لا ميم شوز بالنسبة ل AC سي موان زد ا غادي نلقاو حتى هي 1 بلس غاسين اي غير هنايا موان اي. لا ميم شوز فاش غادي نحسبو غنكالكيلو الموديول غادي نرفعو ديك لا بارتي ريال او كاري بلس عندنا هنايا لو نومبر ريال اللي ضربناه في اي سي موان زان تا هو او كاري غادي نلقاو 4 بلس 2 racine 2. Voilà, عندنا le même module. شنو هي la conclusion؟ AB égale AC, donc le triangle ABC est un triangle isocèle de sommet A. Bien, d'abord ندوزو la forme algébrique. La question c'est la forme algébrique ديال le nombre complexe B moins A sur C moins A. Attention الحساب هنا شوية تيكون شوية طويل، يعني كنعوضو A بلا fixe de B et la fixe de A, fixe de C moins A كنحسبهم. Fais attention pour la forme algébrique. le principe ديالها هو أن كنحيدو le I يعني le complexe في le dénominateur. صافي هنايا غادي نضربو في le conjugué ديالو اللي هو 1 plus racine 2 plus I. une fois نضربوه في dénominateur حتى في le numérateur كنضربوه في داك le conjugué. فوالا كنبداو نحسبو حساب عادي بسيط شوية عليكم. غادي نجبرو 1 plus racine 2 sur 2 plus racine 2 facteur de 1 plus i. ركز ليني على هادي دابا سي كلير. دابا لا فورم تريغونوميتريك دو ميم ديال لو ميم نومبر كومبلكس. غادي نركزو على هاد التعبير د لا فورم الجبريك. اتونسيون regardez bien هاد لو فاكتور 1 plus i. دو ميم غادي نكالكولي لو موديول ديالو غادي نلقاو انه هو غاسين 2 سي كلير. غاسين 2 غادي نملتيبلي غادي نعمل به وغادي يعني نضرب ونقسم. فوالا انا عملت به اللي هو 2 على غاسين 2 سي كلير. الوغ غادي يبقى ليا غاسين 2 سور 2 بلس اي غاسين 2 سور 2. دونك شنو هي ديك لونغ اللي كتساوي اللي الكوسينوس ديالها هو غاسين 2 سور 2 او ميم طون سينوس ديالها هو سينوس ديال الزاويه هو غاسين 2 سور 2 سي بي سور 4. دونك هي هادي كوس بي سور 4 بلس اي بي سور 4. دونك كنحاولو نقادو الحساب نخرجو كلشي غادي نلقاو ان لو موديول كيساوي 2 فاكتور دو 1 بلس راسين 2 سور راسين 2 فاكتور دو 2 بلس راسين 2 et l'argument ديال هاد dans la forme trigonomique c'est p sur 4. عندنا واحد لا ديدكسيون قال لك كومبيان اولا ديدوير لا ميزور ديال لونغل AC AB سي كلير. الوغ عندي AC AB فيكتور
congruent l'argument ديال B moins A sur C moins A modulo de P اللي هي l'argument اللي هو P sur 4. C'est clair? Voilà, نكملو دابا نمشيو la question E. ياك montrer que EA est la médiatrice du segment BC. إلا رجعتو للشكل تيبان على أن فريمون OA سي لا ميدياتريس ديال BC. مي كيفاش غادي نبينو عليها؟ Alors, on a ABC un triangle isocèle de sommet A. واضح؟ Donc A appartient à la médiatrice du segment BC. On a ZA égale moins racine 2. Voilà, moins racine 2. Moins racine 2 appartient à R moins. Donc had A appartient à l'axe OX, يعني l'axe des abscisses. Par suite, OA est la médiatrice du segment BC. C'est clair? OA est une médiatrice du segment BC et ABC un triangle isocèle. Donc OA est une bisectrice de l'angle ACAB. ورجعوا الشكل غادي يبان لكم. شنو كيعني هذا bisectrice ديال l'angle ACAB؟ Ça veut dire elle تي séparé يعني qui divisé avec l'angle en deux angles égaux. Donc AO, le vecteur AOAB égale 1 demi fois la mesure de l'angle ACAB. كنعوضو 1 sur 2 fois 1 P sur 4 c'est P sur 8 modulo de 2P. Bien, d'abord la forme F, la forme algébrique, A moins B sur A, غادي نعوضو غادي نلقاو 2 plus racine 2 sur 2 plus I racine 2 sur 2. C'est juste بحال فرقت انا هاد لو دينيميناتور وحاولت نتخلص انا من هاد الغاسين 2 يعني نحيد الجذر من المقام. بيان دونك ها هي لا فورم الجبريك. دابا ندوزو لا فورم تريغونوميتريك. نحسبو دابا لو موديول A moins B sur A غادي نحسبوه فوالا غادي نلقاو غاسين 2 بلس غاسين 2 تو داخل لو تو دون لو غران غاسين. بيان يلا دابا ندوزو لارغيومون ديال A moins B sur A. اتونسيون شوفو مزيان معايا لارغيومون ديال A moins B على A كونغريون لارغيومون ديال B moins A sur moins A. دابا عملت بالموا نزلتو لتحت هنايا. شنو هو هاد لارغيومون؟ انتبهوا راه كاينه هنا واحد غير ما درناهاش نزيدوها باش تبان لكم. بحال بغينا نقولوا او وعارفين ان ديال او هو زيرو. هادي او ماشي زيرو بارون لا فيكس ديال او سي زيرو. دونك هذا هو لونغل او ا او ا بي موديلي دو بي. وعارفين ان في لا كيسيون بريسيدونت لقيناها كتساوي كونغريون بي سور 8 موديلو دو بي. دونك ا موان بي سور ا غادي نكتبو دابا لا فورم تريغونوميتريك هي لا راسين 2 بلس راسين 2 cos p sur 8 plus sinus p sur 8. Et comme on a a moins b sur a égale 2 plus racine 2 sur 2 plus i racine 2 sur غنديرو واحد ليدونتيفيكاسيون تطابق يعني لا بارتي ريال مع لا بارتي ريال لا بارتي ايماجينير مع لا بارتي ايماجينير. باغ سويت غادي نلقاو هاد المتساويات اي غادي نلقاو كوسينوس سي غادي كوس بي سور 8 مع سينوس بي سور 8 اللي هي هادي. كيفاش انا غادي نجيو ونقسمو في واحد على غاسين ديال جوج زائد جذر جوج. نفس الامر بالنسبه للسينوس. وبهكا تنكونوا حلينا هاد ليكزرسيس اللي كيتعلق بالاعداد العقديه. شكرا.